السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم ان شاء الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نقدم معكم واحد الوصفه ساهله مهله ديال السعال ولا الكحه. اليوم خرجت على نطاق الطبخ. ان شاء الله نتمنى تعجبكم هذه الوصفه. هذه راه افيكاس، يعني اللي كيعانيو من الكحه، وعرفتوا دابا ايامات البرد هذه، يعني راها يعني الكحه كدير قتله الواحد يعني الواحد كيضربو البرد، راه يعني ما كينفع معاه حتى شي دواء. كاع الدويان ديال الفارماسيان راه ما كيقضوش فيها نهائيا. فانا جربت هاد الوصفه هادي لقيت عليها الشفاء. يعني هاد الوصفه والله العظيم ما نقول لكمش راه زوينه. تبعوها يومين ولا 3 ايام وغادي تمشي تشافاو ان شاء الله من السعال. وسهله مهله، كما كتعرفوا راه رايبي راه موجود ورخيص. يعني وصفه غير مكلفه. عندنا هنا واحد الساشي ديال نسكافي، كما كتشوفوا الساشيه ديال نسكافي ديال درهم. تاخذوا الرايبي وغادي تخلطوه مع نسكافي. قبل ما تنعسوا، فاش تبغيو تنعسوا غادي تشربوه. يعني رايبي خصو ما يكونش بارد. هذا راه جبته انا جبته من نهار شريته ما درتوش نهائيا في الثلاجه، يعني يعطيكم المفعول. ما خصوش يكون نهائيا في الثلاجه هذا رايبي هذا. وغادي تخلطوه معاه وتشربوه قبل ما تنعسوا. كما كتشوفوا قلت لكم ناخذوا الرايبي ديالنا وغادي نخوي فيه هاد الساشيه ديال نسكافي او قهوه سريعه الذوبان. كما قلت لكم راه يعني دابا البرد هذا، يعني بنادم كيكون غير يعني دغيا، يعني غير لا بدل الحوايج ولا خرج مثلا من الدار لبرا، يعني دغيا دغيا كيضربوا البرد. وهذه راه يعني بالتجربه. يعني داك الدواء ديال الفارماسي كما قلت لكم ما كيقضيش. يعني جربت جميع انا، يعني شحال من دواء جربت، الا هاد الوصفه هادي عطاتها لي اختي الاخت ديالي، ويعني راه عطات النتيجه ديالها. نتمنىكم غير تتبعوها يعني يومين ولا 3 ايام وان شاء الله غادي يجيب الله الشفاء. يعني راه ساهله مهله، كتحركوا مزيان حتى كتذوب هاد القهوه هادي، ومن بعد غادي تشربوها بالصحه والراحه. والله يجيب الشفاء للجميع. ونتمنى هاد الوصفه هادي تعجبكم وتلقاو معها تلقاو فيها العلاج ان شاء الله. ونتمنى لكم اذا عجبكم الفيديو تضغطوا على زر الجرس و... وزر الاعجاب والتعليق طبعا. والله يشافي الجميع وبسلام عليكم. فيديو اخر ان شاء الله.